اليوم عنا وصفة مميزة جدا لأنها من أشخاص مميزين جدا من أهلنا في غزة، وتحديدا من مس رانيا اللي هي معلمة ابني للغة العربية، وصارت من أعز صديقات زوجتي. فعلمتها الوصفة الزاكية اللي راح تحبوها، اللي هلأ إحنا صرنا نحبها وإنتوا راح تحبوها والكل راح يحبها. عندنا كم شكل؟ واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة ست أشكال. هذا ابني عم بياخد درس اللغة العربية عن بعد مع مس رانيا اللي حاليا موجودة في غزة. ومس رانيا هلأ عم تخلص شهادة الماجستير تبعتها رغم كل الظروف اللي عم بيواجهوها. إذا بتسألوني كيف لقيتوا مس رانيا وكيف تتواصلوا معها، بحكي لكم لقيناها على موقع ourgaza.org اللي راح نحط لكم الرابط تبعه على اليمين فوق هنا، وصندوق الوصف، وبأول تعليق اللي هو بالعربي موقع غزتنا. هذا الموقع موجود فيه مهارات وخبرات متنوعة من أهلنا الموجودين هلأ بغزة، موجود طريقة الاتصال فيهم بسهولة عبر الإنترنت. عم نلاحظ إحنا أصلا في طلاب بتابعوا قناتنا وبكتبوا لنا، وفي هذا الموقع معلمين إذا حدا بيحتاج، ومعلمين عدة مواد، وفي مهندسين برمجة وكتير مهارات تانية كمان. وابني كنا بدنا نعلمه لغة عربية وقرآن كريم، وحبينا نختار معلمات من هذا الموقع حتى هو يستفيد ويتعلم، وإحنا نوقف جنب إخوتنا بغزة ويصير عندهم مصدر دخل كريم بيساعدهم بالأوقات الصعبة. قال الله تعالى: إنما المؤمنون أخوة. فهي الموقع موجود هون، انشروه لكل حدا بتعرفوه ممكن يحتاج هاي المهارات وممكن يساعد أهلنا بغزة. خلينا هلأ نرجع للأكلة اللي هي قرص الشمس، اللي هي بسكوتة أو كعكة، أنا بسميها معمولاية لأنه هاد جواتها في تمر. طبعا هون بالوصفة كانت كتير زاكية، بس ما بنشوف اللي ما زبط معنا، اللي مع انه عنا الادوات وعنا المواد وعنا القدرات وعنا التعليم وكل اشي ما زبطت اول مرة. حتى طلعت اول اشي بدون اي طعم بالمرة، حتى ابني انصعق انه في الهاش هيك طعم. بنبلش اول اشي بنص كيلو تمر مغسول ومنقيم منه حب البزر. بعدين بنضيف له معلقتين زيت زيتون كبيرة، هي هون. هذا راح يطريه ويسويه ما أحلاه لما نشتغل فيه. وندخله بالميكروويف بس لدقيقة أو دقيقتين، بس عبال ما يصير دافي. طبعا راح تقولوا لنا وين الميكروويف بغزة؟ فيش ميكروويف، بحطوه على النار عندهم، برضو دقيقة دقيقتين بتزبط معهم ويا ما أحلاه. هلأ بنمسك هون أداة خشبية غريبة، ممكن هاي اللي تحطها لما تكون عم تعرف وين وصلت بالكتاب تبعك، مع معلقة صغيرة من الهيل المطحون، وبتبلش تهرسها وتعجنها على بعض أو تحركها ببعض. بدك بالعصاية بدك بالإيدين، ما في مشكلة. هلأ بتمسكها زي العجنة، شوف محلاها كل التمر هون، ونبلش نطلع منها نص دائرة زي ما أنت شايف، اللي هي يعني كمية مناسبة بتسوي منها دوائر. طبعا هاي المعلقة اللي راحت كانت $5 تقريبا، بس مشان 3 ثواني بالفيديو. هلأ هون سويناهم كل الدوائر. بعدين بدنا طحين 250 جرام اللي هو كوبين مع معلقة كبيرة. بعدين السمن 125 جرام اللي هو نص كوب مع برضه معلقة كبيرة. ونبلش نفركهم مع بعض لحتى يسووا لك زي العجينة زي ما شايفين هلأ هون. هلأ لاحظ قبل ما نزيد احنا اي اشي سائل تقدر تفركه وتعجنه زي ما بدك. اول غلطة سويناها اول مرة بعد ما عملنا السائل، ضلينا نعجن اللي هو فعل الجلوتين وصار يعني بالمرة، لو شفت لما أكلناه كيف كان. فهلأ هون بعد ما تضيف الحليب البارد اللي هي ضفنا عليه برضو سكر وحركناه. يا حرام مرتي العزيزة قرصها عنكبوت صغير، المهم سلامتها يعني طبعا. فبدك تضيف هلأ هون الحليب، وشوي شوي ندخله ببعضه
عم نتنيه على حاله، نتنيه على بعضه، وبتطلع منه قطع وبتدورهم. ما بدك تعجن، ما تقعد تعجن فيه، بعرف انه شوية رح يكون لساته بتفتفت، ما في مشكلة. هيك هو المقام تبعه، بدناش نسويه احنا خبز، نسويه بسكوت. نبلش نسويه زي الطربوش. هنا بتحط اصبعك ابهامك، بتبلش تفرد فيه، وبتحط الطابة جواتها، وتبلش تسكر فيه. يعني بدك تكون شوي عندك صبر، صبر أيوب يا شباب. بتفغصه، بتاخد أي إشي هيك خشبي، ما راح يلزق، يحط لك شوية زيت إذا بدك، وتفغصه. بعدين بتمسك مقص وتبلش تقص فيه مشان يصير عندك شكل قرص الشمس. هذول زي أشعة الشمس الطالعة، إذا يعني هلأ ما فهمتوها عندنا مشكلة صراحة. بتسويهم نفس الطريقة كلياتهم، وبتجهزهم بأعلى درجة حرارة بالرف العلوي. شوف محلاه، الطرف تبعه هيك شوية فيه لسعة. بعدين بنحط عليه شوية سكر بودرة مطحون خفيف، ما تكتر كتير لأنه التمر والعجوة حلوة. بعدين بتعطيه لرب الأسرة مشان يندوقه. هاي شوف محلاه، تفتفت بإيديك صراحة. أكثر إشي بقدر أقول لك، كله خلصت طبعا، حطوا الحق علي أنا خلصته، ما بيعرفوا إنه البقية اللي خلصوه. بس أقرب إشي زي بين الغريبة والمعمول، كتير زاكي، راح يعجبكم، وإن شاء الله تتهنوا فيه، والله يسهل على أهلنا بغزة وصحتين يا شباب.